منطقة سوق الجمعة المكتظة بالسكان، حيث أجرت الطائرتان عمليتي إنزال وهبوط اضطراريين. وأوضح العقيد طيار يوسف قاسم آغا أن القيام بمثل هذه التدريبات تساعد على سرعة ودقة إجلاء المصابين في الحرائق والظروف غير الطبيعية، موضحا أن هذا التمرين التدريبي تم بنجاح وإتقان. وسوف تقوم السرية 41 كتيبة أمن سوق الجمعة التابعة للجنة الأمنية بوزارة الداخلية ستقوم بإجراء تمرين بحري استطلاعي مماثل بالشواطئ الليبية. محطة أوبر الغازية